Coucou البنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم تحت الطلب ديال الاخوات اللي طلبوني على الكيك، ما كيصدقش لهم، ما كينجحش لهم، كيطلع يا اختي حتى للسما وكينزل لتحت، يعني في الفران ما كيصدقش لهم، وحتى في يعني كيجيهم هكا مدقص، ما كيجيهمش مفشفش، ما كيجيهمش طالع. المهم عندنا ثلاثة د البيضات هنايا. انا جبت لك جميع اسرار الكيك اليوم في هذا الفيديو، تبعية معايا من الاول حتى الاخر، وما تنسينيش بواحد ال like وواحد الاشتراك باش يبقاو يوصلوك الفيديوهات ديالي، كل ما هو سهل وبسيط واهم حاجة ناجح 100%. المهم البنات عندي ثلاثة البيضات غادي نزيد عليهم الغزالات. هنا كلشي غادي نطربو في الكاس ديال ال Moulinex. اللي ما عندهاش ال Moulinex، المهم دابا راه كلشي عنده ال Moulinex، ولكن في حاله ما لا قدر الله ما عندكش ال Moulinex اختي غطربي غير بالطراب اليدوي. المهم عندي 4 البيضات، عفوا 3 البيضات، عندي كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، العبار غير بكاس ديال الاتاي، ها هو عابرة بكاس ديال الاتاي. عندي كاس ديال دانون ياغورت. المهم ما بغاش هذا يهبط، غادا غير نهبطو بالمعلقه. ها هو، حيت هذا الياغورت عندي عاقد، انا دايراه بالنكهه ديالت عندي نص كاس ديال البنان، عندي نص كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الحليب. غادي نجيب داك الياغورت مع دابا انا البنات كنصور معكم بيد اختي، حلف الا يهبط. شوفوا ها نتوما، ها هو هبط واخيرا. المهم البنات عندي ياغورت صافي. دابا هنا شوف اختي غادي ندير 3 ديال الخمارات، غادي نديرهم دابا حاليا. ما تقوليش لي حتى الاخر، ما تقوليش لي حتى في الاول ولا في الاخر اختي، خليهم في الاخر هو اللي غادي يخمرهم. ديريهم دابا 3 ديال الخمارات من وزن 8 غرام، نديروهم دابا هنا في الخلاط الكهربائي. دابا انا شاده بلي التليفون، غندوز نحلهم ورميهم في الخلاط الكهربائي. كان قبل كل شيء غادي نجيب الخل، حتى هو غادي نجيب الخل، غادي ندير واحد المعلقة ديال الخل صافي، وغادي ندير نزيد عليهم الخمارات، وغادي نسد هنايا الكاس ديال ال Moulinex ونخلط مزيان كلشي ونرجع معكم. يا اختيتي من بعد ما طربت كلشي صافي، غادي نخويه هنايا في واحد ال bol ولا البانيو فاش كتخلطوا الكيك ولا. المهم صافي غادي نخوي كلشي هنايا. هنا اختي نخلي حتى قطرة، نخلي اختي حتى قطرة، كلشي هبط هنايا. المهم هنايا حبيبتي صافي، هنايا غادي نزيد الدقيق بطبيعة الحال الخاص بالحلويات وغادي نطربو. اوه يتقص ليا هنايا. المهم غادي نطرب، غادي عفوا غادي نغربل الدقيق ونرجع معاكم. صافي هنايا طربت لنا تقريبا واحد الزوج ديال الكيسان صافي. هنايا دابا غادي نخلطهم على هذا الشكل هذا، غنخلطهم غير بمعلقه ولا خصني غادي نزيد. المهم كلشي ها هو على عينيك تلقاوه، انا غادي نوريه لك كيفاش باش ما تقولي لا ثقيلة لا خفيفة لا قاصحة. انت غادي تشوفي القوام على عينك، كتجي ما بين وبين، ما ثقيلاش ما خفيفاش، ماشي جارية ماشي عاوتاني مكلكزه ثقيلة. المهم هنايا مازال خاصني نزيد شوية، غادي ندوز نغربل شي شوية عاوتاني نزيدو ونرجع معكم. القوام ها هو اختي على عينيك، ها نتوما شوف كتبقى تكتب لك هكايا 8. صافي ها نتوما القوام ها هي اختي على عينيك، انت كتشوفي فيه ماشي جاري وماشي ثقيل. ها نتوما شفتوا ماشي جاري وماشي ثقيل. ولكن دابا هنايا غادي نعطيك السر، سمعي معايا وركزي معايا. السر انا غادي نبارطاجيه معاك دابا. السر جبت من المقراش معلقه ديال الماء، معلقه ديال الماء، نتوما راه شفتوا البخار فيها ماشي طايبه بزاف ولكن دافيه مزيان. غادي نزيدها هكايا على الخليط وغادي نخلط مزيان. معلقه ديال الماء دافيه مزيان، هذا هو سر الكيك، سمعتيني؟ هذا هو سر الكيك، معلقه ديال الماء دافيه في التالي ديال الماء سخونة ماشي طايبه ولكن قريبه للطياب، وخلطي وجلطي مزيان صافي. دابا غادي ندوز نجيب ال moule. هنايا هو ال moule البنات، درت في هذا ال moule هذا. دابا هنايا غادي نعليو يدينا ونفرغو. صافي على هذا الشكل هذا. من بعد ما فرغنا ال moule الكيك ديالنا، راه عندي الفران هنا راه واجد، راني شعلت عليه. دابا هنايا غادي نجيب واحد الموس وغادي نديرو ليها هكايا، الا بغيتيها يا اختي تجيك هكايا من الوسط مفرقعه، ما بغيتيهاش ما ديريش ليها هكايا. المهم لكي واسع النظر. صافي دابا غندوز ندخلها الفرن. انا يا اختي ويا صاحبتي وراه مازال الكيكه في الفران. شوفي راه حليت عليها 9999 مرة، غير باش ما تقوليش راها نزلات راها هبطات. ها انت اختي حتى ديك التقيبه راه لداخل. ها هي الكيك ديالنا طلع، ها هو مفشفش، ها هو راه دابا قربت نهبطو لتحت باش يطيب ليا من التحت. صافي وغادي يكون واجد لينا، يا سلام سلم. المهم دابا غادي نهبطها من التحت. دابا هنايا راها الفران راها الفوق، ها نتوما العافية فوق منا، عاد نهبطها هنايا لهاد l'étage هذا. المهم صافي دابا هنايا حبيباتي غادي نهبطها لتحت ونرجع معكم. انا يا اختي، ها انت يا اختي، يا صاحبتي، يا حبيبتي، يا العزيزة ديالي. شوفي دابا من هنا من هذا الفيديو هذا ما تبقيش تقول لي ما صدقش ليا الكيك، ما جانيش مفشفش، ما جانيش واعر، ما جانيش ما عرفتش البنات. المهم ها انت درت لكم خاطركم البنات وبارطاجيت معكم كلشي من القلب. ما تبخلوش عليا باللايكات، الله يحفظكم الله يفرحكم. الا كان الرزق في السما ينزل لكم، الا كان في الارض يطلع لكم، الا كان بعيد الله يقربوا لكم، الا كان قريب الله يكثروا عليكم والله يجيبوا لكم على خير وبخير وتفرحوا به ان شاء الله. واهم حاجة هي الصحة والسلامة يا البنات. المهم ها انتم شوفوا حبيباتي الكيك ديالي ها هو عاد خرجته من الفران، هنا راه باقي سخون وهشيش. اش غادي نقول لكم، ما كاينش ما نقول لكم، راه هشيش واعر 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 واعر. المهم جربوه بطريقتي وما تنساوش حتى لقطة في الفيديو، حتى لقطة من دوك اللقطات اللي فوتت معكم في الفيديو كلهم تبعوهم البنات. داكشي علاش كنبقى نقول لكم ما تسرعوش الفيديو باش تستافدوا. المهم غندوز نزولو من هنا من ال moule ونرجع معكم. صافي وهنايا غزالاتي من بعد ما حيدتها من ال moule كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالها، ودرت واحد المنديل تحت منها باش ما تعرقش ليا في الطبسيل. الا عندكم ورق الطبخ ديروه من التحت، انا هنا كنسالا ليا. صافي درت المنديل حتى ترطب لي حتى زعما تبرد عاد ديك الساعات. وشوفوا هنايا البنات، ها هي شوفوا الشكل ديالها راه هشيشه اسفنجيه رائعة ومميزة. المهم غير جربوها على ضمانتي، جربوها بهذه الطريقة هذه كتجي اسفنجيه. المهم هنايا غنخليها حتى تبرد تماما، عاد غادي ندوز نزوقها وتزيين. كيبقى اختياري لكل اخت وشنو داكشي اللي كيكون متوفر عندها. المهم غندوز نزينها على ما تبرد ليا ونرجع معكم. صافي هنايا الغزالات ديالي ها هو الكيك ديالنا واجد، ها نتوما ما شاء الله. صافي درت له هنايا في ال décoration كيف ما كتشوفوا، درت له شوية ديال الشكلاط ابيض. صافي ودرت له دوك les pépites هادو ال vermicelle ديال الشكلاط. المهم هذا هو الشكل ديالو كيجي زوين يعني في المنظر، ها هما كيف ما كتشوفوا. المهم كنتمنى يعجبكم ويلقى الاستحسان ديالكم وتجربوه حتى نتوما لوليداتكم، علاش لا. المهم ها نتوما الشكل ديالو كيجي طالع البنات، غير تبعوا نصائح كاملين وما تبخلوش على اختكم باللايكات يلا والتعاليق الجميلة. احبكم في الله والاشتراك في القناة باش يبقى يوصلكم كل ما هو جديد. يلا في امان الله وحفظه.